اسمع يابا، بدي احكي لك شو هو الحب. الحب مش مثل ما بحكوا لك اياه، لا يا عمي مش هيك. هسا المرة لما تشتاق لك مش راح تيجي تحكي لك بحبك، لا بدها تعمل لك مشكلة وتنكد على سماك. هيك هم النسوان. هسا انت شو بتعمل؟ بتروح بتنكد عليها الدنيا، بترد لها اياها مباشرة. اذا ما عملتش هيك بتركبك طول عمرك. هيك هم النسوان يابا، هيك هم النسوان، اسمع مني انا بقول لك هيك هم. اوعى تفكر هذا الحب ابو العد للعشرة، اوعى تعد للعشرة، ايدك والكف، اوعى تعد. اسمع مني، وانت والباقي عندك، وانتو يعني انت وانتو جيل عرس، جيل عرس انتو، عارف انت. اسمع مني يابا. بتدخن ولا؟ محترم.